السلام عليكم كرار. وعليكم السلام، هلا حمودي. ايه هم هذا حمودي راح ياخذ وما يعطيني فلوس، بس هالمرة انا اعرف شلون اسولف وياه. لك شنو ها جايبين هذا الكاهي؟ اي والله هذا انا دائما اخذ من عنده. جايبين number 1، يلا اثنين راح اخذ. وهاي العبوس اخوي الصغيرون يحبها. كرار عيني دنا بعدين اعطيك فلوسي. يلا. تعال تعال حمود اخوي، ادري شنو انا بايكن هذن الشغلات، ترى انا همين جايبين بفلوس من ابو الجملة، وترى كل يوم يومين يحصرنا على الفلوس مالت المسواق. اخوي عيب شوية، استحي على نفسك، مثل ما تريد تفكر بنفسك فكر بغيرك يا اخويا. اخويا رجعهن. شنو السالفة كرار؟ كلتنا حاصل فاصل قحاط. هن ذن ب 5000، ترى عيب عليك، انا صديقك، هاي مو اول مرة اسويها بيه، وانا شايل فلوس هاي ال 5000، هاك اياها وبعد ما اشتري منه. الله وياك الله وياك خويا، صدق لو قالوا قول الحقيقة هواي يزعل. هسه انا داعيته بالفلوس زعل وبعد ما راح يجي يشتري منه، وانا لو عايفه كان مطلع المحل كسر. الحمد لله، صدق لو قال ابو المثل اذا اريد صاحبك.